وبرضات الوالدين، والله تيلقاها، اقسم بالله تيلقاها. الفوق اللي بيع عليهم، بيع عليهم الدار الفوق، وجي تهجم عليا حيت عنده الفلوس. انا عند وجود الله ما عندي حتى ريال، وجود الله حكم هذه. اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا. ما نسمحش ليه، والله ما نسمح ليه، حيت علاش؟ زعزع امي وهي في القبر، زعزع امي وهي في القبر وما حضرش حتى امو كان خرج فيها البخت، كان مخرج فيها بسبابه هي باش تولات عندها القلب. جابوا كلشي ليه. القفران حيدوا يديروا خيط حنا. هذا ويلي وراه جاري، راه هو اللي داري اللي قال بوي، قلت انا من عباد الحجر هو اللي تسقفوا ليا. والولاد هادو ويلي ولاد الله يقطعهم ولاد. ويلي على السبحة، انت فين غتمشي؟ انت فين غتمشي اخويا؟ عمرك هنا ما عندك فين تمشي. اللي كبرناه ودار ليه ها هو شوف دار. عيب هادشي، راه عيب هادشي. هذا راه ولادي، هذا راه عينا ما نغطيو عليه، هذا راه مكبره، هذا انا ودينا. ويلي يا عباد الله، هذا السبحة هذا هو اللي تقف لي قال بيت، عطيته 10,000 ورد عليا. كاع التقابي مشيت ليه، كاع المخزن مشيت ليه. ويلي هذا طاغي علينا. شو ما عندك فين غتخرج؟ موت وحده كاينه في الدنيا، هنا ابا موت وحده كاينه في الدنيا، حتى حنا نموتو هنا معاكم. نمشي نشرب ميه بعدا. هادي يومين، ولكن هو جا بكى، والله ما عمرو غيبكي معايا انا، ما حد هنا، والله ما عمرو ما غيبكي، اقسم بالله ما عمرو ما غيبكي. شا بغيتي الرضا اقلب عليه. علاش؟ شنو هو السبب؟ شنو هو السبب؟ وعطيتهم سيديات وعطيتهم اثبات بكل شيء ليهم. علاش تيغطي عليا بالفلوس؟ حيت انا ما في حاليش، حيت هو كيعرف البيروات، كيعرف كيفاش يتفتحوا لي البيبان. السي خنوش وشوف من حالنا، راه ما عندوش غيمشي ولا ما ياكل لا ما يشرب لا ما باش يكري، يتسنى في الخريقه كيف غيجيبوا ليه ولده. ها هو جا حاط لي حويجاتو في الزنقه. شوفوا هذا المنكر. القانون فوق مني وفوق منه. ها؟ بغيت ليه شي تشتيته، بغيت ليه شي تشتيته، الا كان كيشوف فيا والله بغيت ليه تشتيته. انا جريت عليه، حلبت عليه الحليب، وهو حلب عليا القطران. مشيتي قولبتي با وكتبتي انا كبر منك، وانا هذيك الدار انا مثقفة بيدي وبفلوسي وفي حياة امي. بغيتي نعرفو كيفاش ولاد ديالك، بغيت نعرف انا كيفاش. وزيدون كاتب لي، ما كاتبش لي الدار كاملة، كاتب لي السطح والفوق. بغينا نعرفوا كيفاش تولى كاملة. الا كان عنده شي ملك يجبدوا لينا. ها انا طانع حتى في الحكم، طانع فيه باننا علاش كاين. واش محمد عنده 3 الولاد، عفاف ونور الدين فين كانوا، وعصام فين كانوا؟ هاد الناس هذا باغي الوليد باغي يكسب لولادو كاملين، ما باغيش يكسب 3 ويخلي 2. علاش اذا هذاك المهدي كان في كوت ديفوار، علاش سينيتي ليه في بلاصتو؟ بغينا نعرفوا الحكم. انا هذيك الورقة كيفاش كتبتيها؟ الطمع خلاه ولا ها؟ الطمع غيخرج عليه، مازال غتلقاه في هاد العواشر، غتلقاه ان شاء الله وبرضات الوالدين، والله تيلقاه، اقسم بالله تيلقاه. ما نقدروش نقولوا يعني التسيير ديال المراة هو اللي خرج عليه، المراة هي اللي خرجت عليه، وكنتحمل مسؤوليتي وعندي حكم معاها، هي اللي خرجت عليه ومازال غتخرج عليه، مازال غتخرج عليه. وكندلي بها امام الملك بان خويا كبرت معايا، وكنت انا كنخدم وكنشري السروال، اقسم بالله العظيم الا كان هو الربيعه وكنجيب ليه سروال جديد، وكتقول لي الوالدة خلي خوك كيقرا يلبسو، كنقول ليه لبسي. والتيمه ديال عرسي باقي يلا ما عقلش على الخير، والله ما عقل على الخير. حيدوه مشى به لوصيب بدوز به، ومازال كنخدم ثاني بعرق كتافي، ومازال كنرضي الوالد باش ما استطاع الله. كيكون عندي ما عنديش كلشي عندي الحمد لله، رضات الوالدين. واخا ما يكونش عندك قالب ديال السكر كنخرج برا كنجيب قالب ديال السكر باش الله اعلم. عاود لي ما نور الدين القصة اللي خرجت. اجي نهار غيقول لكم سمحوا لي. ما نسمحش ليه، والله ما نسمح ليه، حيت علاش؟ زعزع امي وهي في القبر، عارفه علاش. زعزع امي وهي في القبر. شوف. وما حضرش حتى امو كان خرج فيها البخت، كان مخرج فيها بسبابه هي باش تولات عندها القلب. انا ولا طلقها وليداتها جوج وجاب هادي. عاود تزوج. عاود تزوج وحده موظفيه معاه في سيدي. هي جابها هنايا هي وزهير وعبد الكريم، هنا هجموا عليا هنا. شكون هاد زهير وشكون هاد؟ ولدي. ولادك اه ولادي بجوج هادو من بينياتي. جاو هنا هدوا عليا هنا، واحد هاز فيها مقدر. ولدي خليه. باغي يضربك انت. اللي باه. بالمقدر راه مشى لي. باغي يضربك انت. هذه اللي باه. فيديو. علاش؟ علاش؟ الناس خاص يقتلوني باش يجيو يورثوا. باغيين يورثوك انت. ايوا باغي يورثوني، انا حي، انا باقي حي، باغي يورثوني. علاش انت كتبتي لي؟ كتبت لي بظروف بغيت تصلح الدار هذه التحتانيه. قلت لها هذه الدوله، قالت لي انا خصني فلوس ما لحقنا والو. قلت لها انا كتبت لكم ثلاثه، قال لي انا نضمن بالدراري خوتها، نضمن بهم المهدي وزهير هو. دابا بغى يصلح لك ولكن المقابل تكتب لي. اييه كتبت يا سيدي على حساب 8 مليون، دار الفوقانيه السكنة والسطح ديالها باش يصلح لي هنا، دير لي كرسي فيه سي حاشاك ويدير لي الفياض وقال لي كلشي رخام وكلشي قال لي. يعني انت غتعطيه الفوق وهو يبني لك لتحت. اييه. يصلح لك. يصلح ليا، وقت الصلاح قالت بغى ياخذها، وعلى الاخر جاو بغا يقتلوني. ولكن علاش داروا معاك بحال هكا؟ علاش الضد؟ ورا ولادك. وراه هما علاش؟ حيت انا تزوجت امهم ميته. قول رجعتي تزوجتي. تزوجت من ذاك الوليد راه شتيه راه داك بيه الحال. اش اللي بغاو فيا؟ ولكن باش ولدك يخرجك من الدار للزنقه. انت تشوف الحالة، انت شوف الحالة بالمنفذ باش دارت. هادشي قانوني. بالمنفذ ما عندوش قانوني، المنفذ قال لي ودي باش دخل عندي، قال لي السلام عليكم، السلام، قال لي احنا نردوا المال لجاريها. قلت له ما كاين حتى مشكل، يجيو عندي ويديروا معايا حل، الا بغاو يوصلوا عندي يديروا معايا التزام لان وسطاي برا. جا سيد تما دخل، دخل تما بدا يقول هذه ديالي هذه ديالي هذه ديالي، هو كلامه هو اللي بغاة، كلامه هو اللي بغاة، كلامه هو اللي بغاة. اللي قلت لي هادشي راه شاريه ليا هو بالفلوس ديال الارض، قال لي لا راه ديالي. قال لي انا هو اللي شاريه، ولكن شاري بذمتي انا ياك، ونسخ هادو. قال لي سيدي هادشي خصك تحز، حتى حاجة ما تخرج، نحزوه شوية. قال لي لا خصو يخرجوا يديه. شوف طلع الفوق ثاني الدار الوسطانيه. كون ما كنتش انا كان غيخرج الوالد، كون ما كنتش انا ما يبقاش با هنا، والله ما يبقى. انا اللي مصبرو وانا اللي كنقول لي تحجاتك نعطيها لك با. كندخل مع هذا الباب، هذا الباب كنت تما غادي عند ولادي، الا كنت جايبه كيلو ديال الليمون حتى كنقسمو مع با اللي تلاقيت معاه في الطريق، والله ما نقد ندخلو، اقسم بالله ما كنقد ندخلو لولادي. الا جبت كيلو ديال البطاطا والله ما نقد ندخلها للشاف با نعطيها ليه. علاش هو هادشي عند طغى؟ علاش 60 متر ما في استطاعه هو يمشي يجيب فيلا OCP كيعطيهم في الماري، يمشي خليه حتى يموت با ويجي ياخذها وما نبقاش معاه انا هنا. علاش؟ انا كطالب من اعطي الوالد الثقة، باغي نعيش مع الوالد شاط من العمر ديالو، صافي هذا هو الطلب ديالي. ما باغي يكتب ليا، ما باغي يدير ليا حتى حاجة، شي الكتبة ما عندي ما ندير بها، طموع الدنيا ما عندي ما ندير به. الا كان هو كيفكر في الطموع الدنيا انا ما عندي ما ندير به، ما غندي معايا والو. انا باغي الكاشي ديال الوالد كما خديته مع الوالدة بغيت ناخذه مع الوالد. ويل العمر الله يشد بعضودك، الا ما دير بوجهنا وجه الله سبحانه وتعالى راه كاين على الله. وانت دابا كنشوفوا الناس كيجيبوا لبواتهم العيد يجيبوا لبواتهم العيد وعواشر هادي ومخرجوا جميع هادو حوايج هادو فين غيمشي؟ باش غادي نكري وهو مريض؟ باش غادي لا خدمة بقاو باش التقاعد في دويرات وهو خرج منهم. هادو هما التقاعد ديالو. هذا هو الخير اللي كنتي تنتظري. هذا هو الخير اللي كنا ننتظروا من هاد الاولاد. يا ودي يا الولاد يا ودي، خليني غنطيح انا. شوف اخويا انا داخله من 2003 وانا كنعرف هذا الراجل باس محمد، هذه هي دارو، فهمتي؟ ملي كنعرفو كنعرف هذا السيد هي دارو من 2003. انا ولادو ملي جيت ما كنعرفش الدار ديال ولادو، كنعرف دارو هو ملي كانت مرته الاولى الله يرحمها، كنعرف دارو، هذه هي الاولى، هذه هي دارو اللي ساكن فيها كيدخل يخرج منها. انا كابره فيها الدار من النهار اللي درتها في الدار ديال داك السيد، يعني الدار ديال الراجل الكبير، الدار ديال الراجل الكبير هو اللي بانها واللي مرتش عليه وكلشي. يعني انا عندي طلب واحد، انا عاقلة على انا كنطلب من سيدنا ونطلب من جهات مختصة ومن جهات المعنية، راه حشومه وعيب، حشومه. واش الراجل مسكين كبركم توليتوا رجاله، خدم عليكم في البني، ما خلى مسكين تكرفس. وتنوضوا في الاخر تخرجوا خديتوا داركم، حشومه تاخذوا السيد دارو. واش هذا هو الحق؟ واش هذا هو الاسلام؟ راه عيب وحشومه. ما نقدرش نافق نهضر هذا في وجهه ولا في وجهه، لا اللي كاينه غنقولها. واش كاين القانون؟ كنعرف القانون، ماشي يلوح الاب بالزنقه، ماشي القانون هو يخرج حقه ولده يجري عليه الزنقة، راه حشومه وعيب. لو ولينا نديرو بحال هكا صافي حنا والدينا نخرجوهم من الزنقة، ولكن حشومه، راه خاص القانون يكون. القانون ماشي عندك ورقة تحكم عليا. هاد السيد ما في غيمشي يعيش، يمشي للزنقه يفرش كرتونة. واش تكرفس شحال من عام؟ انا راه من 96 هنايا، نهار اللي عقلت على هاد السيد خدام على وليداتو، عرفتي قسما بالله كان كيحيد من فمو وكيلبسها ليهم، كيوكلهم الناس اللي ما واكلينش، اللي واكلين هما ما واكلينش هما. كيفاش شفتوا هذا الواقع اللي ربما اول مرة كتوقع هذيك واحد يخرج عمر في مولاي عبد الله ما شفنا هذا الشيء، مولاي عبد الله عمرنا ما شفنا هذا المنكر، راه حشومه وعيب، حشومه وعيب. واش السيد شحال مسكين كرفس عليكم تنوضوا تخرجوا للزنقه؟ علاش حق القانون خرجوا ولا حتى حكمت عليه بورقه؟ السيد اصلا راجل كبير، شوف كيفاش السيد سين في هذه الورقة ولا الله اعلم. داروا عباد الله، واش بانيها طبقه طبقه. انتم كلكم كتشهدوا كسكان هنا، انتم داروا حشومه خويا، راه داروا عباد الله. واش هاد السيد فين غيمشي؟ انا خويا ما نافقش، انا ما غاديش نافق، انا كنطالب حاجة وحده، كنطالب من سيدنا، ماشي من المخزون، من سيدنا، حتى سيدنا اللي فوق ربي فوق كل شيء، ولكن سيدنا فوق منا. كنطالب من هاد السيد يعطوه حقه. دابا هاد السيد مسكين فين غيمشي يعيش؟ فين؟ مشى للزنقه مسكين يفرش كرتونة في الزنقة، هاو الدرب كامل، هاو الدرب كامل حتى واحد ما بغى يهدر. حنا سمعنا ان عندهم مسكين وليدات صغار، الدرب حتى واحد اخويا ما بغى يهدر. علاش؟ انا ما عنديش وجه، عندي وجه واحد. انا النوبة الاولى نصحابو غير باغيين غير يدخلوا لدارهم، اللي ولاو مخرجين السيد شي حوايج في الخارجين حشومه. هادشي انا كون كان عندي فين ندخلهم كون دخلت. دابا هاد السيد فين غيعيش؟ فين غيسكن؟ فين غيطيب؟ فين غيطيب؟ حشومه، حشومه عليهم، حشومه. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا كاين شي ايمان اخويا في قلوب الناس، وكاين شي احسان كنطالب.